في التفاهة فما راح أقطع، راح أتفرج. وش راح تسوي؟ وش راح تسوي يا حلوة؟ الله يا أخي راح تتصور. يلا يا عيني على هزة يمين وهزة شمال، هزة يمين يلا يا حمودي وياي. الله يهدي. يلا يا حمودي نرقص. يا حليلة يا حليلة يا حليلة يا حليلة. والله نقصافين. يلا حمودي. أمك اتزوجت يا حمودي. ارقص ارقص يا حليلة يا حليلة. والله مشاهدينا نفسي راح ينقطع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نلتقي في مباراة أخرى تكون مثيرة مثل هذه. باي.